السلام عليكم شباب، فيديو جديد من قناتي gaming الملك. طبعا اليوم هو بناء محل ملابس. طبعا يا شباب اليوم غريب، لان اخر مرة ردت انزل بيها الحلقة هو 50 سؤال، شفتوا نزلكم شورت اللي هو يدل على نزول الحلقة، بس للأسف أنا حذفت الفيديوهات قبل ما يكتمل التنزيل، وصار خطأ بالتنزيل وما نزل للأسف الشديد. طبعا كله ضجت لهذا شباب يمكن ما نزل. أنا عبالي إنه حذفت أنا ذكرت إنه هاي الفيديو منتج من زمان، بس نسيت إنه منتجته، عبالي بعدني ما منتجه فنسيته. اليوم، قصدتوني تذكرت إنه فيديو منتجه ومكمله، بقى بس الحكي، لأن الحكي أنا أحكي بالمونتاج، لأن ما أقدر، ما أقدر وقت التصوير أحكي بسبب شغلات جدا تعرفون انتو بعد ما نقدر نصور وهن موجودين. المهم شباب، طبعا، هسرع طبعا بالمونتاج عمو الفيديو قصير، لأن شفت المشاهدات شباب انتو ما ادري ايش فيكم ما تشاهدون الفيديو بمونتاج، طويل. اخر فيديو نزلته اللي هو مال الميمز، هم ردة فعل على تيمور. طبعا انا من متابعين تيمور، لا حد ياخذ اي شيء، صدر وهيجي. المهم شباب، طبعا انا شايف الدعم حاليا، قل. اخر فيديو لان طويل كان جدا، فهذا فيديو قصير كان ربع ساعة، للاسف شفت 10 مشاهدين شافوه، قهرت طبعا. وشكرا على الدعم طبعا، بس الدعم قال مو مثل قبل، قبل كان الدعم مدمر طبعا. اقص هذا المشاهد اكمل الباب ارجع لكم. لا بعدين هسه. طبعا شباب شفت الدعم صاير ضعيف، مو ذاك الدعم القوي كنا عليه تعرفونه، فوق الالف صار 400، هو زين تقريبا. هذا مشتركين شباب، اشتركوا بالقناة، ما حدا يشترك فاشتركوا بالقناة. المهم شباب قولوا طبعا، فيديوهات الشارت مال الكرة لا تجيب حلو. اذا تريدون انزل مسلسلات يا شباب قولوا لي. شفت انا تنزيل المسلسلات ما عجبني جدا، من غير المونتاج واللقطات اللي لازم اسويها، اللقطات مو مهمة لان حيكون طويل جدا، صعب اسويه دقائق قليلة، فيمكن اذا عجبني اسويه، بس المونتاج يمكن يطول، يقوم كل اسبوع ينزل فيديو واحد وما اكسب اي شيء. المهم طبعا اكو واحد كتب لي بالتعليقات انت ليش تقلد هيمكس؟ هيمكس طبعا انا مو متابعين الهيمكس، هو هيمكس اعتقد اسمه، اي صح، انه هو ينزل عن كرة القدم. انا هم نزلت عن كرة القدم لان كرة القدم شيء جماعي يربح مشاهدين، وانا محتاج. تخيل نفسك بمكاني، انت هتشوف اي شيء لازم تسوي مثله، شيء نجح سوي مثله حبيبي، لان انت صار لك صانع محتوى سنتين ومشتركين قليلين ولا قاعد تنزل المحتوى الرائج بنفس الطريقة، بس ما تعرف شنو الخطأ محتواك. حاليا دا ادور الخطأ بمحتواي طبعا شباب، ما دا القى اي خطأ بمحتواي، محتواي دا نزله والمشتركين هم دا يجون، بس ما دا اقتنع. طبعا شباب اشتركوا بالقناة، قربنا من الوصول الى 200 مشترك، ورقم مميز بعد اكثر من 215 فيديو مرعب حرفيا. طبعا شباب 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 اشتركوا بالقناة، خلينا نرفع عدد المشتركين، مو لا تخلونا ننجلط. هاي باب شباب، ها اكمل الباب، كملت الباب. إيه. شباب ترى تعبت جدا بسبب هاي الشغل. شباب هي مو قصة تعبت، بس، انتم ما لا تشتركون، اشتركوا وادعمونا اذا ما حد يمكن يوصل لهاي اللقطة، من نشوف واحد ما حد وصل اكيد يملوا من بداية الفيديو. طبعا شباب شاهدوا الفيديو للنهاية رجاء، شاهدوا فيديوهاتي للنهاية. طبعا انا قاعد لما اصمم ومنتج واصور وكل شي، وبالنهاية ما حد يشاهده للنهاية، يشاهدون اول 30 ثانية ويعرفوه. شباب كملوا للنهاية ارجوكم، اللي يوصل لهاي اللقطة هو من المشتركين الاصيلين. بالمستقبل ان شاء الله اذا نجحنا. اكو مشترك جدا احبه. طبعا هسه احنا دا نبني محل، خلنا نكمل بالموضوع. دا نبني محل ملابس. طبعا عندي فكرة، اصلا اني عندي فيديو ثاني، طبعا دا اسرع مود يكون الفيديو قليل لان الفيديو جدا طويل. عندي فيديو ثاني اسوي. طبعا محل الملابس نبني، طبعا طويل الفيديو جدا فقصرت الدرجة تسريع وتقطيع. طبعا اذا تشوفون خلل بصوتي، هاي المشكلة مو من المونتاج، هاي المشكلة من الفيديو نفسه، بتقطيع غريب سمعته بالصوت بس غريب جدا. هاي المشكلة مو من جهازكم، قصدي من ال قول وياي من الفيديو نفسه، ما ادري يصير اكو تقطيع شديد. طبعا شباب، بس اشتركوا بالقناة ومساعدة المشتركين فوق 200. طبعا باقينا فقط 13 مشترك، يمكن بعد فيديو هاي نوصل. اشتركوا بالقناة. هسه المحل، طبعا لو تشوفون المحلات تقولون ليش دا يسوي هسه قزاز، انت شو تسوي بيه؟ كان مضرط. بس طبعا شباب، هاي واحد انا ردت احطه كامل قزاز، بس للاسف اذا حطيته كامل قزاز احنا جوا عندي فراغ كبير، اذا عندك فراغ فهاي ينزل. لهذا يما تشوفون بيته انا ما حطيت بيه، كنت احط بيه مثل هاي بس ما توقعت هاي يكون حلو. المهم طبعا شباب، اشتركوا بالقناة، حطوا لايك، علقونا، قولوا لي شنو رأيكم بالفيديوهات، شنو المحتوى اللي تريدون انزله، كرة قدم، مسلسلات، gaming، بناء وتحديات، قولوا بكيفكم. طبعا شباب، حاليا اكو فيديو نازل قوي، اكو جاد الفيديو النهاية. المهم عندي فيديو دا منتجته، حيكون فيديو غريب وقوي، يمكن اول واحد انا سويته. المهم شباب، تقولي هسه يمكن تسألون ليش ما اصور ويا ناس، يمكن انجاح هيجي. ما عندي واحد اصور وياه، وما اتوقع واحد يرضى يطلع وياي في فيديوهاتي، يعني ما حد اعتقد عنده خلق يدخل في فيديوهاتي او يساعدني، ما حد مستوعب. طبعا هنا خطرت لي فكرة الفيديو اللي هينزل مو ورا هذا الفيديو، يمكن الورا او اللي بعده، يكون رهيبة، بس اصبروا لي، اصبروا لي، يكون دمار، فيديو دمار على العالم. مو تتوقعوا من هاي، يمكن ما يخطر بالكم اي شي بس تتوقعون. طبعا هذا هو مجرد انه هذا شو اسمه اثنين بستونات، حط redstone و lever واسحب. ما خبيت عمود هيجي، اذا تريد تسحب عمود تفتح وتطلع، بس انا حطيت الواح شمسية عمود يفتح بالليل، يفتح الصبح، وش اسمه يتغطى بالليل، والعكسته بالضوء الفوق، عمود الصبح يفتح وبالليل يطفي. طبعا هسه خلينا نذب الغراض، كملنا. شباب اشتركوا بالقناة. هسه نعطيكم اللغز الجديد، اللغز الجديد، اللغز الجديد. نشوف، يلا خلينا نروح المكان المعتاد ان نختم بيه كل فيديو. طبعا المكان هيكون شفته المرة، يمكن تشوفون هواي شغلات. ثاني غرفة هتحبون اكيد. المهم نجيب night vision. يبا ما ادري ايش احس. المهم خلينا نفتح، وينك زومبي؟ طبعا خلينا ندخل بالمكان الثاني. دخلنا هنا، ما ماكو شي شباب. هاي الهوبرات ما بيهن اي شي، يمكن اكو صناديق بس انا منكم ما اكو اي شي. اشتركوا بالقناة حبيبي، اشترك بالقناة حبيبي، اشترك بالقناة، اشتركوا بالقناة شباب. مع السلامة، bye.